سلام الله عليكم غاليات، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. انا في نعمه والحمد لله. كما راكم تشوفوا اليوم ما جبت لكمش وصفه، ما جبت لكمش تدبيره، جبت لكم مشتريات تاع الشهر تاع اكتوبر. في هذا الفيديو حبيت نتقاسم معاكم بعض الافكار واسعار تاع بعض المنتجات، وكاين بعض المنتجات اللي راهم الحمد لله هبط السعر تاعهم. ان شاء الله يزيدوا يكملوا يهبطوا لنا كامل الاسعار، يعاودوا يردوهم كما كانوا. في هذا الفيديو راح تشوفوا مليون واش راح تجيب لكم القضيان. على كل حال هذا القضيان قادر يعني يخص منه، قادر يخص منه. كاين شي حاجات هكا كنت شريتهم قبل، كانوا باقاو لي من الشهر اللي فات، ما زدتش شريتهم. كما كنت قلت لكم، العائلة تاعي انا مثلا متكونه من 5 اشخاص. كاين العائلة تاعو فيها اكثر وكاين العائلة تاعها فيها اقل، يعني كل هكذا كل وحده تشوف يعني تنجم. كاين اللي ما يعرفوش، كاين اللي يحبوا يقضوا قضيان الشهر وما يعرفوش كيفاش، واش يشرو، شحال يشرو. بالك نفيدكم بالفيديو هذايا. هنايا هنا المارغرين هذه 3 بايض، بصح يعني هاد 3 بايض قادرين ما يكفوش، يعني كاين وين نزيد نشري، كاش ما نحتاجش حاجة زيادة ولا نزيد نشري. هنا السعر تاع الديمه هذه راهو هبط ثاني، راهو 19000، وكاين وين يدير 18، كاين وين يوصل حتى 17، كاين supérette اللي يوصل بها حتى 17. الراقي ثانيك، هذا الراقي هذا ثانيك السعر تاعو راه هبط، راهو يدير 15000 paquet. عندي déjà من قبل انايا، يعني قادر يكفي قادر ما يكفيش، كاين ما يستعملش لاتاي. هذه ثانيك، هذيك شكون نشريها غير هكا نزيد نعاود نشري. طبعا هذه زوج ياكلوا منها. هذه ثانيك، هذه ماشي غالية، دير وقيله 18، بصح روعه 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 في البنه. هذه la Fidèle، هذه ماركة جديدة خرجت على ما اظن، ماركة جديدة. انا هذا وين شفتها عندي شهر اللي فات وين ديكوفريتها. روعه، تعرفوا واش معناتها روعه؟ هايلة هايلة بزاف. واش ثاني كاين هذا الجبن ثانيك. انا الجبن نخدمه في الدار، ما نشريش، بصح نشري هكا علبة ولا 2 علب، كيما زعما الشهر اللي فات شريت علبتين وقيله ولا 3، بقاو لي منهم. ما نستعملوش هكذا كل يوم، هذا نستعملو كيما نصيبش عندي في الدار مخدوم ونكون مزروبه نستعملوه. السعر تاعو شوفوا راه 21500، ثاني السعر تاعو رخيص. هنايا ثاني ميلكو سبراي، حاله شحال فرحت نقصوا لنا منها، يدير 45000 ثاني. كنت قلت لكم بلي كاين بزاف منتجات اللي نقصوا فيهم. هذه ثاني paquet كاين في الشهر، نخلي غير الياغورت كيش ما نخدم به ولا يجيني سوا سوا paquet. هذه كارانطيطه ثانيك normalement هذه راهي 9900، يعني نجيو نقولوا 10000 ثاني. قلت لكم بزاف بزاف منتجات راهم ناقصين في السعر باش تشوفوا. La levure ثاني نشري منها انايا، نشري نستعملها بزاف، نستعملها في الفرماج، نستعملها في الخبز، بيتزا، نستعملها في بزاف صوالح. والكاطو ما نهضروش، حاجة باينة. الرز البسمتي ثاني كاولي، كان هنا ما شريتش بزاف عندي. شوفوا السعر تاعو شحال راهو، 21000، هبط في السعر تاعو. هو القهوة ما صدتش فاميكو، جبت 1000 خاطر مازال ما دخلتش، راهي 25000، وكاين لو يحسب فيها ب24، كاين بزاف les supérettes يحسبوا فيها 24. هادو ثاني شغل نشريهم، هذا noix de coco نشريهم زيادة نخليهم في الدار. هذه شونتيي على ما اظن، هذه شونتيي ثاني نشريها كل شهر، نشري كمية هكا ونخليها. هادو صوالح نشريهم كل شهر وكي بقاو لي ما نعاودش نشري. ثاني هذه المايزينا ثاني بقات لي من الشهر اللي فات، هذا واش شريت، واش السعر تاعها ثاني كان رخيص 19000، noix de coco 67000. وهذه المايزينا راهي الشونتيي راهي دير 79000، ناقصه ثاني وهايله هايلة بزاف. هذه نشريها انا هايلة، انا شغل نحكم ماركة ما نبدلهاش، نشري من عندهم بالميزان. انا نشري من توب شوب بليده، راكم تشوفوها توب شوب. وهذا ثاني الزبيب شريت منه واحد الحبة كبيرة، حبت انا ماشي ما نشري حبه نجربو. ها هو اللي كيدير 100 و 2000 فرانك الكيلو، رخيص ماهوش غالي. نشري ثاني هكا دايما نشري كمية هكا تاع كاوكاو قليله. هنايا الكاوكاو عاود طلع في السومه، ها هو 44000 بعد ما هبط عاود طلع، ما نعرفو كيما هكا بالك يعاود يهبط. نشري ثاني كيما الزيتون نشري هكا ونخلي ما يكملوليش الشهر، كاين نزيد نشري، كاين يعني نعاود نشري. انا الزيتون كيفاش نديرو؟ الزيتون نديرو في congélateur ونجبدو كي نسحقو، ما نخليش تحته. نشري هذا كبير مقطع هكا نستعملو بزاف، وهذا هكا مدور، ونشري ثاني ساعة نشري هكا يجي مقطع صغير هكذا. ثاني وقبل ما ننساو الطون ثاني راهم دايرين فيه les promotions. كي تشوفي هكا تقولي بالك ماركة ماشي مليحة، بصح لا غير جربتو هذايا مليح لاباس هايل. شحال السومه تاعو هذايا؟ هذا راهو يدير 16000 ولا 16500، مانيش ثابتة. يسقام لكم رخيص بزاف، خير ما تشرو بعضها هكا كبيرة وتبقاو ديروا منها قادرة تغسل لكم ولا ديروها في ال congélateur شغل تجبدوها يابسة. على لا هكا نشرو صغار والسعر تاعهم رخيص ونستغلوهم. وحاجه ثاني، شوفوا نوفا واش خرج لنا، نوفا واش خرج لنا. هذه ماشي ما نصيبها، على بالي بلي كان يخدمها، يخدم او يخدم la vanille، يخدم la levure او عنده la levure ثاني. حط بزاف منتجات جدد نوفا، حط بزاف صوالح جدد. هايلة هذه، ريحتها شابه، على حسب ما شميتها مليحة هكذا. هذه ماشي غالية ثاني، 18000، 200 غرام. هنايا عندك العكري ثاني، كيما les épices عندي نشريهم كل شهر. نشري كي نشري les épices نشري معاهم tisane، نشري زريعه الكتان، نشري معاهم حبه حلاوة بسباس. هذه مرة ما شريتش خاطر عندي ثاني نشري هكذا كمية صغيرة تاع جلجلان، ودي 65000، كان رخيصة. انا كنت نشريه ب 45 وزاد في السومه، quand même مليح، ماشي غالي بزاف. وبلا ما ننساو الخل، الخل تاع ستار ما نستغناش عليه. هذا خل ماشي كيفاش يقولوا تاع، نسيت كيفاش يسموه. المهم كاين انواع واحد اخرين ماشي خل، هذا ستار خل، يعني كتشوف في المكونات خل. الاخرين تصبي l'acide citrique، مركز الخل. هذا صح خل، هذا هايل، انا نشري غير منه. ولا نشري بستان، البستان ثاني شباب. هذا ثاني كي نروح نقضي نشري هكا زيادة برك، يعني نشري معاه شوية كاطوات. هذا ثاني كيدير غير 11000 وهايل. بلا ما ننساو الملحة، الملح ثاني لازم عندنا هكا paquet، ولا ساعات نشري زوج باكيات كيكون كيما دوكا مازال نشري غير paquet، نشري زوج باكيات، كاين يستهلك paquet معاهم. السكر على بالي تقولوا لي تستهلكي بزاف. انا في الشهر هذا شريت 7 باكيات، قادرة نستعملهم نكملهم، قادرة ما نكملهمش. عندي تاني هذو المنكهات تاني، منين نروح نشري كاين شي حاجات هكا منين نروح نخطف منهم، زعما نشري هادو اللي تكون ناقصني نشريها. هذا ما صدتش تاع عطر الزبدة، كاين شي صوالح ما صدتهمش، انا ما عنديش بصح ما صدتهمش، خديت غير عطر الموز نديرو الياغورت. كاين هادو مش عارفه ناسيه شحال. هذا العدس والروز، نشري خضرة ثاني، نشري خضرة ثاني، نشري هكا الرشطه ثاني، نشري ونخلي في ال congélateur. عندك السعر تاعها رخيص، والله ماني شافيه شحال، بصح والله السعر تاعها رخيص، على بالي يخدموا حاجة ناقصه في السومه. هادو هما كانوا تاع انا مازال لي نشري زوج في الشهر انا يقعدوا. هادو هما كانوا شغل ماشي ال cosmétique وصوالح اللي نتكلو، هادو هما اللي شريتهم. انا اظن راني ناسيه والو، donc نزيدو نكملو صوالح اخرين. كما كنت قلت لكم كاين حاجات قلال اللي مازال يخصو، ماشي حاجة كبيرة. واللي خصهم نعاود نزيد نشريهم. هنايا هذا صابون سيدو، والله نسيت السعر تاعو، نسيت، راني ناسيه شحال يدير. هذا لازم كل شهر، هذا ثاني لازم les paquets كل شهر. والحوايج انا نشري بيدون كبير، نشري 100000 la lessive اللي نغسل بها الحوايج، نشري بالبيدون 100000 في 10000. هذو نشريهم ما كاش ما نسحقهم، كاين نسحق هكا نبرا. كاين هذه دير 5000، شريت لها هذه دير 5000 فاش كانوا بزاف les prix. هادو ثاني شوف فيهم 24، شريت زوج خصهم presque، يعني شريت زوج، هاي هذه دير 9000، السعر تاعهم هاي صافي فيهم 24. هادو مثلا وقيله 5000، فيهم 5 وقيله 5000 رخاصه، فرانك لوحدها. عندنا شحال ما لقيناش بحاجة سمتها الفرانك. واش كاين؟ حبيت نوري لكم هذه بزاف شابه، هذه اول مرة نتلاقى بها، ما باليش ما حطيتش عليها البال، مانيش شافيها. روعه، ما تعرفوش معناتها روعه، ريحتها روعه. هذه هما شوش دايرين، دير 13000 السعر تاعهم مكتوب هنا. دايرها يخلط محتوى القاروره مع 5 لتر من الماء ويوضع في بخاخ. انا هذه ما عرفتش نخدمها هكاك، ماني اذا درت لها بالك نقص، اذا درتها نديرها في ليتلا، وراني حابة ثاني نسيها نديرها في اعواد تعطير. هذوك عندي déjà القاع هذوك، صبروا نروح نجيب لكم نوريكم، بالك ما فهمتونيش. نتوما راكم تشوفوا في الفيديو مباشر وانا رحت لي كاكم تشوفوا في هذوما. هذا ثاني حبيت نهضر لكم عليها، روعه، تعرفوا شو معناتها روعه؟ روعه تولي الدار تريح غير بها. هذا surtout هذا انا جربت ginger وجربت المهم تاع نوع واحد الفاكهة ما عجبتنيش، ما طلقش ريحه، ومن ريحتها تشميها شغل اغيرو. هذا stick بزاف شباب، السعر تاعو رخيص، يوصل 53 52. انا واش حبيت نسي نعمر هذايا نجرب وما نعاود نرد لكم. اذا كان نجحت معايا التجربة راني نتقاسمها معكم. هذه دي 53000، شحال فيها هذه؟ يا ربي ما تلحقش 100 مليلتر، هذه فيها 60 مليلتر. يعني لو كان نشرو وحده كيما هذه ونديروها لهنايا راح تطلق ريحه، déjà تحل القرعة برك تاعها ريح صافي، راح تقتصدوا في تعطوا الدار تاعكم. شوفوا déjà حليتها الريحة ضربتني نيفي، الله يبارك ما شاء الله. واش نزيد ثاني نشارك معاكم؟ كاين هذو مثلا عجبوني في السومه تاعهم، هذو 9000، شوفوهم ليك 9000. شوفوا نوعية تاعهم شحال شابه، 3000 الواحد، بزاف رخاص، سومتهم هايلة. وكاين تاع 5 ب15. الكريستو ولا بد، لازم نشوفو القضية تاع الشهر، لازم déjà هذه بالك ما تكفينيش، مازال لي شوية وما نعرفها حسب استعمال. هذه ثانيك لازم لي كل شهر. الفازلين ثانيك لازم كل شهر. هذا صابون ثاني نشرو زياده، وزيد نشري صابون فوق نشري زياده. كما كنت تشوفوا لقيت هذه la crème، هذه ثاني لقيت هذه 12000، عجبتني ثانيك بنسيها. نشرو هذه الشامبون، هذه الشامبون روعه روعه روعه، نستغنى على الشامبون تاع l'importation، منتوج بلادي هايل رائع رائع، sans sulfate روعه. استعملت معاها l'après-shampoing تاعها، بصح درت ال shampoing après-shampoing سواليس. دوك نروح نجيب لكم ثاني تشوفوا. كنت قلت لكم هذه نستعمل معاها، هذه استعملت معاها l'après-shampoing تاعها، ما عجبتنيش النتيجة مليح، بصح كي استعملت هذه الشامبو تاع هذه مازال ما جربتهاش، حوست عليها ما صبتهاش، قليله شويه، باينة بلي مليحه، مادام قليله صافي مليحه، واللي جربوها كاع قالوا لي مليحه. حبيت نجربها انايا ونعطيكم بالخبر. هذه كانت عندي من قبل، نزيد شريت، كانت كاينه، شدت لي ما نديرش بزاف، ثقيلة، القوام تاعها بزاف ثقيل، ما تشوفوش شحال ثقيله، ما حبش تهبط même pas، بزاف ثقيل القوام تاعها، هايلة. تستغناو على الشامبون l'après-shampoing تاع l'importation. واحد الوقت كنت نشري منهم كي ولا منتوج تاع بلادنا حاجة شابه، الحمد لله راهم عندنا منتجات بزاف ملاح. الا حبيتوا هذا النوع تاع الفيديو هذا نتقاسم معاكم، نشارك معكم المشتريات تاعي نكون استفدت بهم. وشوفوا الصبت هذه ديال 14، هذه دائما كي نديرو بيسرا راح نتعذبوا. هذه هكا باش تشد لكم الشعر باش ما تنحرقوش، دائما نحرق السير تاعي سخون يحرقني كي نبدا نخدم. ان شاء الله برك تكون نوعية تاع المشطه مليحه، نجربها ونقول لكم اذا مليحة راني نقول لكم. هذه ثاني بطبيعة الحال هذو تاع الرجال، هذه بصح شابه ثانيك، هذه هايلة. ما قلت لكمش هذا السعر تاع من نشري انايا، هذه السعر تاعها شي 19000، على بالي بالك انهم يشروها اكثر. المهم انا نقدر Grand Top Shop يعني بزاف ناقصين الاسعار عندهم. هذه ثاني هذه شحال سمتها؟ هذه دايرة 13000. شحال فيها؟ فيها 500 مليلتر. هكذا نشري زوج قرع هذو ماشي تاع نساء هذه شامبو. على كل حال شو هذا الرجال، بصح ولا غير شابه، جربتها هنايا مليحه، بصح خرجت عليا vernis صغير. ونشري هنايا هكذا ثاني هذوما نشريهم، هذيك تخلص هذه نزيد. هذه ثاني قليله، دير يا 20000 يا 19000، ماشي هكذا خير هكا 400، وزيد معاها 600 صافي ولات الكريتله، وثقيله وريحتها شابه وترون مليح، هايل هايل. انا كي نشري الغسول تاع اليدين ديما نخير اللون تاعو يجي بيض هكا، ما نخيرش الشفاف. عن تجربه صدت بلي هذا اللي يجي بيض يجي الريحة تاعو قاصحة على الشفاف ويجي راهو خير. دائما نميل اللون تاعو هكا بيض افكار، يعني نقسمو معكم ثاني. نشري هذه ثاني كل شهر، عندي هكذا زوج قرع ولا ثلاثه. هذا ماشي ما نسييه، انا حنسييه ونسي نشوف، بصح هذا هايل. هذا دائما نشري، هذا رخيص، هذا يدير 8000 وهذا يدير وقيله 9000، بصح هذا فيه 900 وهذا فيه ريتلا. بصح هذا بزاف هذا رائع، ريحه تاعو بزاف شابه. كانوا يديروه بالعود، شوفوا مازالوا دايرين العود، بصح حتى العود راحت، ما كاش، ناقصه، تشمي ريحه الورد بزاف. وعندي هذايا ثانيك، هذه لازم قرعه في الشهر. انا نغسل معاهم lave-vaisselle، شغل هذا عندي شغل هذه ما تكمل تبقى لي ما نستعملهاش كاع، نستعملها نغسل في lave-vaisselle. كاين شي حاجات نغسلهم هكذا في نغسلهم بيديا. وهذا ثاني ولا بد كل شهر يدخل هذا. واش ندير به انايا؟ هذا مش نستعملوش غير الزجاج، انا نستعملو في الكوزينه، نمسح به في الجدار، نمسح به ال micro-ondes، نستعمل صوالح هكا اللي يجوا يبرقوا في المطبخ. نستعمل ثاني نمسح حتى تحت البيبان، تحت ال potager. عندي ميلاني واسمه هذاك ميلانيني مش عارفه كيفاش، المهم هذاك جاي ابيض، جاي هكا ابيض يبرق. نستعمل هذايا كي يكونوا نقايا نرشو نمسح، وكي يكونوا فيهم هكا شوية des taches نعقب هكا بشيفونه، بعد نعاود بهذايا. واش كاين ثاني؟ هذه هي ثاني، هذه شي ثلاثة على يجي هكا ثلاثة في sachet، يديروا 28000، فيهم ثاني 95 غرام. السعر تاعها بزاف شباب، هاي السعر تاعها. علاه نشري بزاف هكذا؟ باش ما نستعملوش غير الاسنان، هذايا نستعملو ثاني نظفو به حاشاكم صبابط، كاين بزاف المطبخ ثاني هكا، كاين خلطات حابة نتقاسم معاكم بال dentifrice. انا ما اظن كان كامل هذو هما المشتريات. ان شاء الله يكون عجبكم هذا النوع من الفيديوهات، واذا عجبكم قولوا لي نزيد نتقاسم معكم فيديوهات من هذا النوع. هنا هذو هما المشتريات تاع اللي تقاموا لي مليون، يعني لا باس الحمد لله par rapport الشهر اللي فاتو. انا نظن بلي راهي شوية السعر هبط شوية ومليون جابت par rapport الشهر اللي فاتو. خلوا لي ارائكم في التعليقات، اللي كما نقولوا حنا عنده اسعار طالعه ولا يحط لنا في التعليقات، اللي عنده افكار هكا زيادة يحط، يشاركنا معاهم وننفعوا بهم ناس واحد اخرين. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.